حول المشاركة في المؤتمر السادس عشر، مؤتمر الشهيد محمد الخداد. بالتأكيد موقفنا اللي من 78، موقف ضباط العاشر من يوليو الذين أوقفوا الحرب، وموقف الرئيس محمد خونة الهدالة الذي اعترف بالجمهورية العربية الصحراوية وفرض وجودها في الاتحاد الإفريقي، ونحن ما زلنا على ذلك الموقف. وموقف الشعب الموريتاني الذي يعتبر بأن قضية الصحراء هي القضية المقدسة بالنسبة له، وبأن مثل اللي قال الشهيد الولي بأنهم بيضتين في سلة واحدة، الشعب الصحراوي والشعب الموريتاني. ولذلك اخترنا نشارك في المؤتمر لتأكيد هذا الموقف وهذه القضية. موقف الشعب الموريتاني وموقفنا نحن موقفي شخصيا، قضية القويرة جس نبط المغاربة لهم سنوات يجسوا نبط كانوا يقدروا يسترجعوا القويرة. نحن مؤمنين بأن احتلال الصحراء الغربية هو تمهيد لاحتلال الموريتاني، وقربهم من القرقرات اللي عادوا عند المعبر الموريتاني مباشرة، ولا تراهم محترمين ذيك الكيلومترات اللي كانت في اتفاقية وقف إطلاق النار اللي مع الدول المتحدة. هذا يدل انه يأكد بأن المغاربة جايين يزحفوا من أجل احتلال الموريتاني. لذلك قضية القويرة هذه النهارات منين دونت على قضيتها خاض ضجة كبيرة، وكان احتجاج من السلطات المغربية ومن اللوبيات المغربية في موريتانيا بهم اللي مهدوا لاحتلالها. واحتلال القويرة حد قبضها قبض نوادي، وحد قبض نوادي وقبض موريتانيا، ومأكدين مرة ثانية عن احتلال الصحراء تمهيد لاحتلال القويرة. لذلك نحن في الخط اللي يفرض على لابد من دولة مستقلة قوية اللي هي الجمهورية العربية الصحراوية ما بين موريتانيا والمغرب، وهذا نظرة استراتيجية لأن هذا عمقنا وهذا أمننا القومي، وهذه قضية.